Bon, non, je voulais simplement répondre à des questions si vous en avez et peut-être récapituler brièvement ce court voyage, mais cet important voyage aujourd'hui en Irak après ce jour et demi passé au Liban. Je souhaitais en effet faire cette visite comme je m'y étais engagé auprès des autorités irakiennes pour faire le suivi des discussions que nous avions eues depuis plusieurs mois dans un contexte très particulier. En effet, nous avons toujours, encore aujourd'hui en Irak, à lutter contre Daesh. المناقشات التي أجريناها منذ عدة أشهر في سياق خاص. في الواقع نحن في العراق علينا مكافحة داعش، وعلينا هنا أن نحيي العراق والشعب العراقي في هذا الكفاح، وبالتالي تم هزيمة الخلافة. هناك مقاتلون وجهاديون في الميدان، هناك هذا التهديد بالنسبة للشعب العراقي وبالنسبة لكل المنطقة، وبالتالي أردت أن أؤكد على التزامنا داخل التحالف الدولي مع احترام الكامل للسيادة العراقية من أجل محاربة داعش. العنصر الثاني المتعلق بهذا السياق المتعلق بالحركات الاجتماعية الشعبية التي شهدها البلاد والانتقال الديمقراطي والصعوبات الداخلية المتعلقة بعملية الانتقال، صعوبات اقتصادية اجتماعية، وأيضا التحدي المتمثل بالتربية والاقتصاد فيما يتعلق بالنازحين بسبب الحروب، والتحدي المتمثل بالاستقرار بصورة دائمة للسكان بعد سحب الأراضي من سيطرة داعش. إذن كل هذه التحديات الداخلية هي مهمة جدا، وهي تبرر دعما كاملا من جانبنا، وهذا الأمر يأتي في سياق إقليمي متوتر جدا. نحن نعرف بأن هناك حضور ونفوذ قوي جدا لإيران، وأيضا توغلات متكررة وإرادة متزايدة مؤخرا للتدخل في الحياة الداخلية العراقية. إذن كل هذه النقاط تبرر دعمنا الكامل لاستراتيجية السيادة التي تقودها السلطات. هذا الموضوع نعمل عليه مع الرئيس ومع رئيس الوزراء. هذا ما تم التحضير له في إطار زيارة وزير الخارجية الفرنسي، وأيضا بعد ذلك زيارة وزيرة الجيوش الفرنسية. إذن قمنا بتحديد دعم فرنسا مع أجندة وخارطة الطريق. بالإضافة إلى ذلك نحن ملتزمون إلى جانب السلطات العراقية في إطار هذا المشروع. إن التحدي أمام السلطات يتمثل بتعزيز العراق، الحكومة العراقية، قدراتها والدفاع عن المصلحة العامة والاستجابة لكل التحديات التعليمية والاقتصادية، متابعة إصلاح الجيش ودعم وإدماج كل المكونات العسكرية الحاضرة على الأرض العراقية، وأيضا بالتعاون مع التحالف الدولي ينبغي متابعة محاربة داعش، وأيضا تعزيز استقلالية العراق دون إغلاق هذا البلد على الجيران، أي من خلال إيجاد هذه القراءة الجديدة للبلاد إذا جاز التعبير. وبالتالي هذا يتم التحاور بشأنه مع كل القوى السياسية، مع رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء. وبالتالي أنا قمت بدعوة رئيس الوزراء إلى القدوم إلى باريس من هنا وبحلول شهر، وبالتالي بين يدي رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء نحن ندعم هذه المبادرة وبالتعاون مع القوى الإقليمية حتى نستطيع تنظيم الدعم الدولي المهم. هذا مهم جدا بالنسبة للعراقيين والعراقيات، ومهم جدا المكان الذي تحظى به العراق في هذه المنطقة. هذا ما أردت أن أقوله لكم فيما يتعلق بمبررات هذه الزيارة وكل المبادلات، وأيضا ما سيجري في الأيام القادمة. الآن أنا مستعد للإجابة. في العراق
دولة الرئيس، بداية نود أن نفهم عن ماذا تم الاتفاق بينكم وبين الرئاسات الثلاث، وأيضا لماذا تزامنت زيارة العراق مع زيارة لبنان. Votre visite en Irak vient juste à la suite de votre visite au Liban. Donc je suis Monsieur Kartan de Al-Sharqiya, la chaîne Al-Sharqiya. D'abord, je m'étais engagé à venir. Je pense qu'il y avait besoin de ce moment إلى هذه اللحظة السياسية بامتياز وإلى العمل، ولذلك أيضا قلت على بعد ساعتين بالطائرة من هذا البلد، وأردت أن آتي إلى هنا في هذا السياق الصعب للعمل مع رئيس الوزراء، مع رئيس البرلمان، مع أيضا رئيس الإقليم بارزاني، ومع جميع المسؤولين السياسيين. إذا كنت التزمت بالقيام بهذه الزيارة، كان هناك حاجة لأن نقوم بزيارة سياسية وزيارة عمل، وكنت على بعد ساعتين بالطائرة. إذا أنا هنا اليوم لأفي ببعضي وللعمل مع رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء ورئيس البرلمان والسيد بارزاني، وكذلك التقيت بقادة الحركة السياسية العراقية. الأوضاع بطبيعة الحال هي مختلفة جدا بين لبنان والعراق، ولكن هنا على المحك الاستقرار الدولي والانتقال الديمقراطي والسيادة لبلدكم، وبالتالي في كل المنطقة. إذا في هذا السياق ناقشنا مطولا خارطة الطريق المقدمة من الأطراف المختلفة، وأيضا الجدول الزمني الذي يشأن فرنسا أن تساهم فيه، وفي الموعد بعد شهر مع السيد رئيس الوزراء، وأيضا كل التقدمات أوجه التقدم وكل الدعم الذي سيتم تقديمه لهذه المبادرة. إذا سنقوم بجرد فيما يتعلق بهذه الاستراتيجية على طرف ثنائي فيما يتعلق بالتقدم والتعاون الاقتصادي في مجال الطاقة، في التربية، وفي مجال الثقافة أيضا. ولقد أو هناك أيضا الحاجة إلى تعزيز الديمقراطية وفي بلدكم وفي المنطقة، والديمقراطية في العراق هامة بالنسبة لبلدكم وفي المنطقة. وكنا تكلمنا عن خارطة الطريق مع رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء ورئيس البرلمان، وهناك جدول زمني تدعمه فرنسا أيضا، وأعطينا موعدا لدولة رئيس الوزراء في بعد بضعة أسابيع لكي نرى كيف يمكن لفرنسا أن تدعم هذه المبادرة، وكذلك لكي نضع حصيلة لخارطة الطريق الاستراتيجية الثنائية التي وضعها للتعاون في عدة مجالات، مثل المجالات الاقتصادية والتربوية والثقافية، من المشاريع الكبرى مثل مشروع مترو بغداد، قطار بغداد. Oui, Jérôme Rivet de l'AFP. Est-ce que vous pourriez expliquer très concrètement comment la France peut vraiment aider l'Irak à contrer les ingérences étrangères multiples que vous avez évoquées ce matin? Et par ailleurs, comment la coalition internationale peut-elle continuer à opérer si les États-Unis retirent leurs troupes, comme l'a annoncé récemment le président Trump? Alors, d'abord, sur la coalition internationale, c'est un sujet que nous suivons depuis des mois, que nous connaissons. كما أعلن ترامب عن ذلك مؤخرا. فيما يتعلق بالتحالف الدولي، هذا الموضوع نحن نتابعه منذ عدة أشهر ونعرف هذا الموضوع، وهذا الأمر الذي أفضى إلى مبادلات ومحادثات مع الطرف العراقي عند انتقال رئيس الوزراء العراقي إلى واشنطن. هناك خيارات أمريكية بهذا الشأن تم اعتمادها منذ عدة فصول، ولكن هناك تحالف دولي ما زال قائما ولم يتم تفكيك، لم يتم البت بتفكيك هذا التحالف، بالعكس. إذا أن المجتمع الدولي مستمر في هذا التحالف، هذا التحالف مهم جدا. أنا ذكرت بذلك في هذه المناسبة لأنه اليوم عندما القضاء على الخلافة نعم، ولكن ما زال المقاتلون ميدانيا في مناطق مختلفة من الأراضي. إذا التحالف ما زال منخرطا، نحن منخرطون بصورة كاملة، وبالتالي فإن العناصر التي يجب الآن تنقحها تتعلق بطرق التدخل الدولية انطلاقا من الأرض العراقية من أجل تنسيق أفضل ومن أجل سيادة عراقية أفضل. هذا هو الموضوع الذي بزغ، ولا سيما بعد
الاستهدافات الأمريكية التي لم يتم التنسيق بشأنها على الأراضي العراقية. وبالتالي هناك وقائع في هذا المجال، ونحن كحلفاء سنستمر في دعم هذا التحالف وسنعمل بصورة عن كثب مع العراق. إذن المعركة مستمرة، وأنا في الأيام القادمة سأتناقش وأتحدث مع الرئيس ترامب بهذا الموضوع، ومن أجل ربما فيما يتعلق أن خففوا تدخلهم في الأرض السورية، ولكن ما زالوا جزءا من التحالف. فيما يتعلق بالموضوع التالي، الأمر يتعلق بالأجندة العراقية. إن رغبة هذه الحكومة، وهي محقة في ذلك، هي أن تقوم بتعزيز الدولة، هياكلها وهيكلة القوى العسكرية الأخرى، وتقديم كل الدعم للسكان لمكافحة الفساد. عندما تكون الدولة ضعيفة وعندما لا تقدم الخدمات التي يطلع إليها الناس، فإن التدخلات تزداد، لأنه عندما يكون الجيش ضعيفا يحل محل الجيش الميليشيات. وبالتالي هدفنا ليس هدفا ثنائيا، ولكن الهدف يتمثل بتعبئة المجتمع الدولي من أجل تقديم المساعدة بناء على مشروع يتم إعداده من قبل السلطات العراقية. إذن بالتالي تقديم القدرات المالية لتعزيز القدرات العسكرية المدنية في العراق. إذن لهذه الغاية وفي إطار هذه الغاية نحن ندعم هذه المبادرة العراقية ومن أجل مواجهة التدخلات. إذن هذه الدولة عانت من الحرب، وبعد ذلك عانت من الخلافة والأعمال الإرهابية، الفقر المدقع، وأيضا الكثير من الأشياء الأخرى. وبالتالي هناك أزمات مختلفة، وبالتالي اليوم هناك رئيس، هناك حكومة مع البرلمان مصممون على مواجهة هذه الحالة بعد المظاهرات من أجل الانتخابات، ومن أجل أيضا القيام بالتأكيد على السيادة. نحن لا نقوم بذلك من الخارج، ولكن عن طريق القرارات التي سيتخذونها سنستطيع أن نواكبهم وتمويل هذه الإجراءات. فالغ أسوك من قناة فرنسا الثانية فيما يتعلق بالجهاديين الفرنسيين. هل طلبتم آخر مستجدات أو طلبتم بشأن إعدام أو أحكام الإعدام المتعلقة بهؤلاء الجهاديين الفرنسيين؟ أما فيما يتعلق بالجهاديين الفرنسيين الموجودين في المعسكرات الكردية، هل تودون نقلهم إلى العراق؟ وإن كان الأمر كذلك، هل استجاب العراقيون على هذا الطلب؟ سؤال أخير، رئيس الوزراء العراقي تحدث عن مشروع مفاعل نووي، ولا سيما بأن هناك شركات فرنسية مهتمة بهذا الموضوع. نعم، من الناحية التاريخية كان هناك مشروع نووي لأغراض سلمية، وربما كان هو يشير إلى ذلك السيد رئيس الوزراء، وهذا المشروع يعود إلى فترة قديمة جدا، ولكن هو عبر عن إرادته في إطار خطته في مجال الطاقة من أجل العودة إلى قدرات نووية سلمية. هذه المرة الأولى التي نحن نسمع بذلك، وبالتالي نحن عبرنا عن استعدادنا. إن فرنسا كما تعرفون هي قوة نووية كبيرة لأغراض سلمية. نحن لدينا القدرات في مجال البحث والصناعة، وهناك مشغل هو EDF، وبالتالي هذا يجب أن يكون في إطار من الشفافية ومن الثقة، ينبغي توضيح ذلك، ومن خلال أيضا انخراط الوكالة الدولية للطاقة الذرية، وهو ذكر ذلك دولة رئيس الوزراء. وإذا هذا تعبير عن حاجة من قبل الطرف العراقي، وهذا الطلب ظهر في هذا الصباح. علينا متابعة ذلك، ويجب إيجاد إطار من الناحية الصناعية، من الناحية التقنية، ومن الناحية الجيوسياسية إذا جاز التعبير. أما فيما يتعلق بالمحاربين والجهاديين من أصول فرنسية،
بالنسبة لي الأمور واضحة جدا. هناك اليوم محاربون يتم محاكمتهم هنا في العراق لأنهم ارتكبوا بأعمال إرهابية هنا في العراق، وبالتالي من المشروعية بمكان أن يتم محاكمتهم من قبل السلطات العراقية في العراق. وبالتالي فإن فقط أن المحاربين في هذا المجال الذي يمكن أن تتكفل بهم السلطات العراقية. فيما يتعلق بالجزء الثاني من سؤالك، نحن ما زلنا في نفس الاستراتيجية. أن مواطنينا الذين اختاروا أن يقاتلوا لقضية أفضت إلى موت الكثير من مواطنين، أقول ذلك في هذا اليوم الخاص حيث هناك محاكمة أولئك الذين ساهموا في الهجمات في فرنسا، ولا سيما ضد صحيفة شارلي إبدو ومناطق مختلفة من باريس. إذن هذه الهجمات تمت على أرضنا وعلى أراضٍ أخرى، وأيضا الاعتداءات التي عانت منها فرنسا في عام 2015 تم تنظيمها وتخطيطها على الأراضي السورية. وبالتالي إن كل الفرنسيين والفرنسيات الذين اختاروا أن يذهبوا إلى تلك المنطقة، نحن ليس لدينا سياسة عامة تستهدف إلى إعادتهم، لدينا سياسة حالة بحالة لكل حالة، ولا سيما فيما يتعلق بالأطفال القاصرين الذين فقدوا آباءهم وأمهاتهم، وإن كان أحد الأبوين ما زال حيا وطلب إعادة الأطفال، هذا هو البروتوكول الوحيد الموجود إلى إعادة هؤلاء الأطفال. فيما يتعلق بانخراط العراق معني فقط بالمقاتلين الذين حاربوا على أرضه، والذي من المثبت بأنهم قاموا وارتكبوا عمليات على أراضيها. هذا ما حدث في الماضي وهذا ما سيحدث في المستقبل. وأخيرا، هذا ما قلته دائما وهذا تم التأكيد عليه في الحوار العراقي في فرنسا، ليس هناك عقوبة الإعدام. إن فرنسا وكل الشركاء الأوروبيين عندما تكون لديهم مواطنين محكومين بالإعدام تتدخل لدى السلطات المختلفة من أجل تحويل هذه الحكومة إلى عقوبة سجن مدى الحياة، وهذا ما نقوم به عادة. وفي كل مرة وافق على ذلك القضاء العراقي. السؤال الأخير. شبكة الإعلام العراقي، أهلا وسهلا بكم في بغداد. هل هناك إذا كان هذا des discussions sur des achats d'armement entre les deux gouvernements irakiens et français? Non, il n'y a pas d'achat d'armement. Nous n'avons pas discuté aujourd'hui de sujets de contrat ni finalisé quelque discussion que ce soit. On a fait un point sur la feuille de route stratégique dans l'esprit que j'ai évoqué. Des sujets nouveaux sont apparus dans la coopération bilatérale, en effet, comme ça a été dit, sur le sujet du nucléaire civil, mais nous n'avons pas eu de discussion sur quelque contrat que ce soit militaire aujourd'hui. Voilà. ليس هناك شراء للأسلحة اليوم. لم نتكلم أبدا عن هذا الموضوع ولم نتمكن عن عقود ولم نستكمل أي شيء، فقط وضعنا حصيلة الخارطة الطريق الاستراتيجية. هناك مجالات تعاون ثنائية جديدة، ولكن لم يكن هنا في مثلا المجال النووي السلمي المدني، ولكن لم يكن هناك أي حديث عن أي عقود عسكرية اليوم. Merci beaucoup aux Irakiennes et aux Irakiens. Merci à vous.